شالوم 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 على انستغرام كريكم يزين ناي AI أبزين 3 سنوات من مساعتنا أبزين هلا 3 سنوات وهريكم من 3 سنوات بناتو كم يقرنا دونا بلناتنا information public كيكون هاي تقوملو كم جرام حوالي هاي بمالو سقاب على يسرن شوعتن دو انت زي إقباي انت زي الكا كل تناتك public كون كم زلوا حوالي هاي بمالو أبي أتينا إقباي نو قبرخاني أبز بريفات سنترز بالهلا بزي ناتو أبز ميتا أزيا حتى زبالات نخسر الدوا مالتي public information هلا بتناتك information سي سلطات كاري بريبات الصحافة مسابعة public خون تقوملو نساتون كأمانيتي هجي من تانكا يتقوملو تحيتي 18 عام تخون كاغن أي تقوملو نيم مالتي بحبشاغن أبي أتينا إقباي نقبرو أنا كو أرادي إقباي جريئة مالتيو إقباي جريئة أنا أخون كخريكم إليه أفتي أبزي object your information being used for AI at meta بزلو بس هارمناش أبزي إيميل نهبا إيميل نهلا بزلو أبزي تحت نهلا أبزي هي بيات أنا هي سوري كاو ناب إيميل نقيد مالتي إيميل مسكنا أبزي إيميل مسحبنا أبزي نهلا ماتي اللي مالتي ماتي زنهلا update your information أبزنهلا بسيد دملي خمس دقم لهم زي بلا تيجرنا قطراز ليت كيرالكم أبزي زيارة نقطر الدوا مالتي وأين زيقاتها إيه زنهسك تمزعتاج تتايدا هنا حر جزي مصايا ذا تليفوني سي انقلع عينتي أبزنهلا يا حجي سلام تقاوم خان هزباوي حبايتا كم هزباوي صحفات رئيتوتات كم أون مسكعي أب باريات ميدا اتقبرو ركبات أب قمت كأتو نيو إزي ماليت أب فريات ميتا زرخبنا يو هلاوي حبايتا وي مس AI أب باريات ميتا زقبرنا يركب ني AI أب ميتا زخون جنراتشن AI موديلات نمبعبال نممحياش أين تقوملن إينا سلازي أين تقوملن إينا إلهم أبزي سيدمنا له سخاتكم كاهم جرنا وقتنا كنا محيشوكم زلنا نقبر ماليتيو بقلطف لا تسرع شو عتن زي ورحي الزلنا ورح ماليت بحبشة ورح مشته